السلام يا احلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحتكم؟ كي دايرين وليداتكم، والديكم، الناس اللي عزاز عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. فيديو جديد ونهار جديد. نبداو كلامنا على الصلاة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. هاد النهار البنات ديال تماره ديال الشقنيت. صراحة الله ما كنتش غادي نجير. راكم شفتوا البيت، خملته وجمعته وساليته. قلت لكم البنات راكم شفتوا البيت، خملته وجمعته وسيقته. ما بغيت صراحة الله نجيرو، حيت ان شاء الله يا ربي لا كتاب وبغى ربي الحبيب راه غادي نصبغ ان شاء الله في الصيف. قلت ما عندي علاش نزيد التماره، وراكم عارفين الجير فيه تماره وفيه التكرفيس، والولد عندي صغير واي حاجة خصو يمشي ليها يمشي يلعب فيها. هذاك الشيء علاش البنات قلت ما عندي علاش نعذب راسي ونجيرو، وهو غادي نولي نصبغو غنصبغو. قلت نجير غير الكوزينة هكا اللي عندي مكرفصه، حيت هاد الناس راكم عارفين ما فيها السرجم، كنطيب فيها كلشي فيها. الماء الا غير قطر لك هكا في الجير كيهبط لك هكا هذيك اللي كتشوفوا البنات، داك ال potager، ديك البلاصة اللي هي مجيره، هذيك الدورة، هذيك الصفوره كلها هي الماء. هذيك الصفوره البنات ديال الماء، الجير مي كيهبط عليه الماء هكايا ولا كيقيسو الماء كيتبرقع بالصفوره. هذاك الشيء علاش البنات ما عجبتني الصراحة الله هكا. قلت صافي المناسبة العواشر وهذا، وبدا الحال اصلا كيسخن، قلت نجيرها تنقى وتولي هكا زوينة وتا بنادم نفسيتو تترتاح. هذاك الشيء اللي كان البنات، جبت الجير فزقته بالملحه هكايا وشوية الزيت ايوا خليته بات، ونضت هكا على الصباح. وراني الصراحة الله هاد النهار تهلكت وتمانه البنات، نهار كامل وانا في توامر. ايوا واش غنديروا، الحمد لله اللهم لك الحمد. المهم اول حاجة بديت بالكوزينه، ضربت لها الجيره. نتوما كتشوفوا البنات هنا راه باقي ما يبس وبان فيها الضوء، عرفتي مين يبست راه ولات بيضة كتشعل. المهم جيرت كلشي هنا في هاد الوقيته هادي راه كيغسلوا لي البنات المواعن، عاونوني الله يخليهم ليا، بنت اختي وبنتي عاونتها حتى هي، وكيغسلوا ويحطوا لي على الطبلة. المهم البنات دابا نصور معكم شوية. المهم انا شديت من الساله، وهنا كانوا ساله والمواعن. المهم المواعن كاملين اللي عندي في الكوزينة هما هادو، خرجتهم غسلوهم لي، تعاونوا عليهم وغسلوهم وداروهم في الطبلة وخلاهم في الشميشه كيسخنوا. ودخلت البنات البوسطار حتى هي خويتها وخرجت لها الفراش ديالها وداك الشيء حيدته، وقلت هي نجيرها ما عنديش نخلي بقى لي الجير، وتا هي هكا بدات تتكرفس، قلت ندوز عليها. ايوا هادشي اللي كاين والحمد لله اللهم لك الحمد. الصراحة هاد الاحياء الشعبية البنات كيكون فيها واحد الجو في العواشر زوين، لا عرفتو كلشي كيسبق كلشي كيجري بحال اللي كنخملو غير في العواشر، وحنا دائما عندنا متخمال وتماره فينا. المهم فاش كيجي العواشر كيجيك واحد الحماس، حتى انت تنوضي واخا تكوني مخمله تعاودي تخملي، واخا تكوني بزاف الحوايج ديالهم كتولي تنوضي تخملي وتروني، ومهم تقادي الركاني. الاحياء الشعبية قلت لكم البنات كلشي كيخمل، كلشي اللي عنده شي حاجة كيديرها، اللي عنده شي مواعن كيحكهم. المهم اللي عندها شي جير كتجير، كتشمي الريحة هكايا في الدروبه ديال الجنجلان كتحمر ديال الكاوكاو. المهم كاين واحد الحماس، والناس كتخرجي هكا لل marché او كتخرجي تاخدي شي حاجة كتلقاي الدنيا عامرة، الحوانت عامرين، كلشي كيتقدى كلشي. المهم كاين واحد الحماس، كتنوضي حتى نتيا لا ما كنتش خاص تكوني ما عرفتش مدقدقه ولا ما فيك ما ديري، انت كتحمسي وكتنوضي حتى انت ديري شحال من حاجة هكا في دويرتك، وتتسنى النفسية ديالك كترتاح. وما كاين صراحة الله بحال النقا، وكتشوفي هكا دويرتك نقيقيه وكتشعل، الحمد لله كترتاحي. الصراحة هذا الفيديو ده راه مصور عاوتاني من راه مصور دابا قلت شي 3 ايام هكاك ولا، المهم قبل من الجمعة، وما ما ساليتش باش نمونطيها البنات. راكم عارفين كنجيب لي راجلي القوام ديال السلو وكنت كنقيه، راني ما مهم ما ساليتش باش نمونطيه. وهذه هي الوقيته فاش كتاب انا دابا كنمونطيه معاكم. المهم ما بغيتش نصور لكم كلشي، كنصور لكم غير شوية شوية باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. اما هو البنات راني النهار كامل وانا في تماره والحمد لله اللهم لك الحمد. كندير هادشي وانا فرحانة ومفتخره به اللهم لك الحمد. ماشي كندير هادشي وانا معصبة وانا طالع لي الدم ولا لا البنات، بالعكس كنعيشوا داكشي اللي قسم علينا الله وداكشي اللي مكتوب لنا الله كنعيشوه الحمد لله اللهم لك الحمد. كاينين حوايج اخرين، يعني كاينين حوايج اخرين اللي كيفرحوني انا بعدا. الا كنشوف هكا غير في وليداتي بصحتهم مزيانه، ما محنينيش، عندهم كي كيقولوا عويناتهم، عندهم رجيلاتهم، عندهم يديداتهم، راه الحمد لله والشكر لله. اما هادشي هذا راه الا كان مكتب لك ربي الحبيب كتب لك ديري الدار او ديري شي حاجة راكي غادي توصلي لها وغادي ديريها. المهم ما معذبنيش هادشي وما محنيش، كنقول الحمد لله ملي كنشوف وليداتي عطاهم لي ربي بصحتهم كاملة مقبوله، ما كنقيل بهم في الطبيب، ما كنقيل، ماشي زعما كنقول هادشي راني كنعاير شي حد ولا لا، ربي الحبيب هو اللي كيعطينا المرض، ولكن عندنا شي حاجة كتفرحنا. يعني واخا بنادم ما عايش شحال من حاجة عنده ناقصه، ولكن كتشوفي عندنا ربي عطينا شي حاجة اللي مفرحنا في حياتنا الحمد لله. واللي عندها شي وليدات مرضين لها او عندهم شي مرض هكا مزمن او شي حاجة، ربي الحبيب يشافيهم ويشوف من حالهم ويعطي لوالديهم الصبر والصحة باش يكونوا معاهم. هادشي البنات اللي بغيت نوصل لكم، راه ما كنعرفش نشرح، ولكن كنحاول داكشي اللي عندي، داكشي اللي كنحس به كنحاول نوصلو لكم البنات. المهم البنات اللي معايا قدامي راه عارفيني وفاهميني قلبي كي داير. هنا راني كنت هذيك هاد النهار هذا البنات اللي كتشوفوا فيه هاد الشيء، راه الصباح كان فات ديك التماره اللي ضربت، صافي كنت كي كيقولوا نقيت راسي وحيدت ديك الحوايج العمل هذيك البيجامه خليتها غير الجير، حيدتها ونقيت راسي ووصلنا هكايا وبدلت حويجاتي واسترحت شوية. وهذا راه الله غد ليه في الصباح قلت نشارك مع البنات هكايا. المهم هنا البنات كنت هكا بغيت ندوز هكايا على البيت شي تخميله هكايا ندوزها، وقلت نصور هكا مع البنات، وهذا الشيء اللي كاين. وكنتمنى تخليو لي واحد البصيمه، راني ضربت تمر على هذا الفيديو، كنتمنى ديروا لي واحد البصيمه ما تنساوها ليش، وتشجعوني وديك التعليقات ديالكم الزوينة والهلا يخطيكم عليا. وشكرا لكم من القلب، شكرا شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، الهلا يخطيكم. والله البنات الا شحال مرة كنبغي نحبس هاد اليوتيوب، كنقول ما زعما صافي نحبسو وهذا، وكنولي نقول لا لا لا، هاد اليوتيوب لقاني مع ناس ما تنعرفوهمش، ودرتو مع عائلتي وقسموا بالله ودرتكم خوتي، وكنرتاح البنات ملي كنلقاه كنهضر معاكم وكنهضر معاكم هكايا، وكان اللي في قلبي واللي على اللي في قلبي كنخرجو كنبغي نوصلو لكم. والله القسم الا كنرتاح، والبنات حتى هما كيبغيوني وكيخليو لي تعليقات زوينين وكيقولوا لي استمري. والله البنات حتى كنبغي نحبس ونولي نقول لا لا لا، خليني انا تعرفت على ناس واخا ما كيعرفونيش، واخا عمرهم ما شافوني بغاوني، والحمد لله، وكيقولوا لي استمري، ما عندي علاش نحبس اليوتيوب انايا، وربي الحبيب يسهل من عنده. انا غادا دقه دقه والحمد لله، اللهم لك الحمد على اي حاجة. راه كنحمد الله ونشكره حتى على هاد الناس هادو اللي عرفتهم وتلاقيت معاهم غير خلال هكا اليوتيوب ومشجعيني وواقفين في جنبي، الحمد لله والشكر لله. وكنشكركم البنات من القلب، والهلا يخطيكم عليا، والله يخلي لكم وليداتكم يا ربي ويخلي لكم صحتكم، راه الصحة هي كلشي. ندعي معكم البنات بالصحة، وربي حبيبي يستركم ويخليكم وليداتكم حتى ان شاء الله توصلوهم وتشوفوهم كي بغيتو. وشكرا لكم معاونيني ومسانديني، شكرا لكم بزاف. هنا البنات راني بديت تلمطت وبديت تنحط الخدادي ونسيت الحصيرة، راني خصني نفرش الحصيرة. كنت من حيدت البيت وخملت وكنت خرجتها صبنتها، وهنايا راهي بسات ليا ونسيت. هنا في هاد اللقطة هادي راني كنصوب وناسيه الحصيرة، راني خصني نفرشها. غنولي عاوتاني نهز، المهم ما غاديش نهز الصدر بجوج، غادي نهز واحد اللي من لهيه وغادي نفرش الحصيرة وغادي نولي نردو. وهذا الشيء اللي كاين، راه اي حاجة كنشاركها معكم كما بغات تكون، راكم عارفيني انا من البداية ما عندي مع زواق، ما عندي مع نفاق، اللي في قلبي كنقول لكم، ولداك الشيء اللي كاين كنوريه لكم، ما كنخبع حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين البنات، وهانتم معايا، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتشجعوني اكثر وتبارطاجيو ليا القناة باش نستمر ونبقى معكم، راكم كتفرحوني والهلا يخطيكم عليا، وكنشكركم من القلب. شكرا لكم، واخا نعيا نشكركم ما غاديش نوفي الحق ديالكم. انا البنات راني كنفض الخديديات وكنحطهم هكايا، وناسيه راه خاصني راه الحصيرة عندي يابسة خصني ندخلها. هنا راني عاد تفكرتها، هذاك البنات اللي كتشوفوا تما راه حوايج هذوك راه تصبينه البنات، كنتجمع ليا كالصابون تجمع لي. المهم داكشي كاع راكم عارفين ملي كتجيو تخملوا الركاني وكتجي تخملي كتبان لك هذه مطبعة، هذه شوية كرفصات، هذه حيدت ال rideau ديال الباب، حيدت ديال ال potager، داكشي كلشي. المهم تجمع ليه الصابون وصبنته. وكنت تما كنا تما خملت، حطيته فوق الناموسيه، حطيت هذيك الشبكة وهي تهرق وبقات هكاك محطوطه. المهم من غادي نسالي غادي نطويهم، ما غنشاركش معكم الطويان ولكن غنشاركهم معكم من نجي نحطهم في الماريو. هادشي اللي كاين البنات. هنا راني تا جففت وانا نتفكر الحصيرة خصني نديرها، ووليت عاوتاني مشيت جبتها وفرجتها. صراحة الله عجبني البيت هكايا، تعطيوني الراي ديالكم البنات. عجبني البيت هكايا، جاني احسن من اللي كان، الفراش على جهة والماريو على جهة وهكايا. هكا صراحة الله جا زوين، لا في الجلسة ولا في كل شيء كترتاحي. واخا شي حاجة عندك بسيطة هي تتغيريها او كتبدليها كتحسي بالراحة. صافي هنا راني دوزت غير هكايا جفيف بجافيل والماء، كانت سالات لي Sanicroix غير جافيل والماء. صافي هنا راني تفكرت الحصيرة بحال عطيتوني في سقله وليت قلت لك لا كنت غير انايا راه تماره ما تتبعدش عليا. وليت هكا هزيت عاوتاني فراش واحد، ما غاديش نخشيها تحت داك الفراش الاخر، غادي نديرها غير تحت داك الستاري الاخر وصافي. وهكا من نبغي نخمل ولا من نبغي عاوتاني ندوز هكا جفاف ولا راني غادي نهز غير واحد. هانتوما اصلا نقي البيت حيت ماشي بزاف باش خملتو وزيت كلشي راكم شفتو وسيقت، يعني ماشي بزاف، باقي نقي البيت. كي شفتوا البنات راه باقي نقيقي. هنا دخلت الحصاله راه يبسات وغادي نطلقها وغادي نرد الستاري ديالنا في بليصتو وصافي. وهادشي اللي كاين البنات، وهذا هو نهاري كيفاش داز. المهم شاركت معكم البارح الجير وهذا، وعييت صراحة الله، مشيت غير دوشت وبدلت حويجاتي ايوا وصافي. وتا الغد ليه الصباح وعاد شاركت معكم هكايا التخمال عاوتاني ديال البيت. ايوا دابا راه كلشي في تماره وكلشي كيسبق ويجري. صراحة انا مولفه هادشي كنديرو شوية بكري، ما كنبقاش هكا حتى كيقرب رمضان بزاف، ولكن هاد المرة هادي تعطلت شوية. حكم اختي عاد سالت حتى هي روينتها، عاد راكم عارفين البنات الرحيل وتماره، وانا كنت معاها كنعاونها، ما كانش عندي الوقت فين ندير هادشي. هنا البنات راني دابا كنهضر معكم والله لا عاد كملت جوج بالتنقيه، كنزرب دغيا حيت ما بقاش الحال، يعني خاصني بحال هكا كنكون مخلطه وحاطاه. ايوا هادشي اللي كاين، حاجة بسيطة كتفرحنا والحمد لله. بنادم هو يحمد الله ويشكرو على اي حاجة عطاها له الله، يقول اللهم لك الحمد. هنا البنات هاد البلاصة عندي خاوية، ما بغيتش نخليها خاوية، جات ديك البونجات فيها حساب، ودرت هاد الطريف هذا حتى هو هنايا على حساب الارض، هكا كيدخل ولدي كيجلس في الارض كيلعب وصافي. الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. كندير هادشي وانا فرحانة. وهذيك الباب راه تهرسات ليا البنات، تهرست لي ديك الباب ملي كنا كنكحزوا الماريو، وهي ماشي تهرست غير البيزكارات طاروا لها. راني عاد صايبت هاد النهار، عاد جا واحد النجار وصايبها لي. انا البنات راني غادي نطوي دوك الحوايج وغادي نرجع معاكم تشوفوهم طويين ونقادهم هكا في الماريو. هنا البنات داك ال potager وريتو لكم، والحوايج وال rideau ديال زعما كنوريكم شنو صبنت، وال rideau ديال الباب وصافي. دوك الملايات اللي كنستعمل هكايا اللي كنتغطاو بهم في قنيته، وداك المجر وصافي. هادشي اللي كاين. هنا راني كنرد داك الحويجات في الماريو كنرتبهم، وهادشي اللي كاين بنات. شوفوا اهم حاجة هي تكون العلاقة الزوجية مبنية على الاحترام ومبنيه على الحب ومبنيه البنات على الثقة. والله الشيء ملي كيكون بنادم هاني في حياته راه واخا حاجة بسيطة كتفرحو، كيما كانت عايش راكي كتكوني فرحانة. علاش؟ كتقولي الحمد لله والشكر لله، النفسية ديالي مرتاحة. والله القسم البنات راه اي حاجة كانت راني كنقولها لكم وكنشاركها معاكم. صافي هنايا النهاية ديال الفيديو، وريتكم هكايا البيت كيفاش جا زوين وفرحني وعجبني الحال. هنايا هانتوما اسلام ضروري كيحط داك اللعب وكيبدا يلعب. ايوا صافي، وكنقول لكم بعدا مازال الفيديو شوية، انا عاد نسيت. هنايا راني هنا راه ساليت وجلست وقلت داك ال rideau د الباب نديرو داك الحديدة ديالو باش نديرهم في دوك الخواتم في ال rideau، وجالسه هكا كنصوبهم وقلت نشارك هكا مع البنات. ايوا صافي عندنا هادشي اللي كاين. هنا راني صايبت له ديك الحديدات وغادي صافي ركبت هكا في الباب كيجي زوين. ايوا هادشي اللي كاين، وبسلام عليكم. تنتلاقاو ان شاء الله بشي فيديو واحد اخر. كنبغيكم وكنموت عليكم وخليت لكم الراحة.